السلام عليكم يا شباب. النهارده بنصور في مكتب جال تيست مصر. المكتب الجديد طبعا فرع كورنيش المعادي ابو راجع عثمان، برج 9 فوق متوسط، الدور الثالث. ومعانا طبعا باشمهندس محمود منورنا، وهنتكلم النهارده عن احدث الاجهزه الموجوده في مجال الاكتروس الام بي 4، في مجال المفاتيح خاصه. اللي هو دلوقتي بقى في امكانيه ان احنا نعمل مفاتيح. الاول طبعا خدنا فتره طويله ان احنا لو في مفتاح ضاع مني لازم اعمل طقم دواره، او اجيب اي اس تاني جديد، كونتاك جديد بالمفاتيح بتاعته. لا، دلوقتي في جهاز حديث اسمه ابرتس، ليه وظائف كتير جدا. بقى هسيب المهندس محمود ان شاء الله يكلمنا عنها. طبعا ده اللوجو بتاع الشركه، وفي عرض خاص كمان. الوظيفه اللي احنا عاملين الفيديو دلوقتي لان في عرض خلال الاسبوع. المهندس محمود هيكلمنا عن وظائف الجهاز ويكلمنا عن العرض ان شاء الله. في اخر الفيديو هنعرف العرض بتاع الاسبوع ده ايه. اتفضل يا هندسه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا رمضان كريم وكل عام وأنتم بخير. نتكلم مبدئيا كده على جهاز أبرز، كده نتكلم على نظرة سريعة على جهاز الأبرز. تمام. الجهاز ده أول جهاز وفى طابع الدوارة، أو تاني جهاز بمعنى أصح. تمام، لأن أول جهاز كان الفي اي أو الفي اي اي أو الام بي تراك. تمام، وكان بتوكن. الجهاز ده حاليا بيوفق طقم الدوارة ما بين الاي اي اس اللي هو البصمة، والام سي ام والتي سي ام. الثلاثة طقم الدوارة بيوفقهم بدون توكن. تمام. بيعمل ان بير وبير لوحدة الام سي ام. لو انت غيرت كمبيوتر ام سي ام، تمام، لازم تعمل له ان بير، تفصله من الطقم القديم وترجع تحطه في الطقم الجديد وتعمل له بير. كان في الاول في الام بي تراك بتوكن، دلوقتي في الابرتس جهاز ده بالغالي بدون توكن. وكمان الاي اي اس، وكمان الاي اي اس والتي سي ام. وحاليا كمان ده اول جهاز بيعمل مفاتيح لشاحنه ام بي 4، مفاتيح البصمه لشاحنه ام بي 4. تمام. ان انا بضيف مفاتيح اذا كان انت عندك مفتاح اتنين مثلا، او مفاتيح العربيه ضاعت او كده. كنا في الاول نغير طقم الدوره كامل، تمام، او نغير الاي اي اس الكامل، بنجيبه مفاتيح مستعمل ونعمل ان بير وبير للاي اي اس للتي سي ام والام سي ام. حاليا مش محتاجين الكلام ده. حاليا هنضيف مفتاح ابرس جديد. تمام. مفتاح سعره ان شاء الله هيكون كويس، وان شاء الله في خصم عليه كمان ان شاء الله قريب. تمام. احنا هنضيف مفاتيح الاي اي اس ماكسيمم هيشيل 8 مفاتيح اذا كان المفتاح الاصلي او المفاتيح التانية. وكمان من ضمن خاصيات الجهاز ان انت لو عندك مثلا مفتاح ضاع او اتسرق وانت خايف مثلا حد يجي ياخد يشغل العربيه وياخدها، بالنسبه لشاحنات الام بي 4 والام بي 5 تقدر ان انت تلغي كل المفاتيح القديمه او تلغي بعضها وتشغل البعض الاخر. تمام. فدي امكانيه جميله جدا. وحاليا كمان لو انت عندك وضع الطوارئ، يعني مثلا لو حضرتك عربيه واقفه على الطريق او ما فيش مفاتيح متوفره او كده، تقدر ان انت تشغلها امرجنسي عن طريق المفتاح ده. تمام. المفتاح ده بسلك اللي هو الاي ار ادابتر، مجرد ما توصله وتعمل له فيوليت كي هتشتغل معاك العربيه لحد ما تقربها لاقرب ورشه ان شاء الله. وحاليا كمان نزلت رخصه جديده. تمام. اقدر ان انا اعمل ريد ورايت لكنترول التي سي ام، كنترول الفتيس، وكمان الام اس ام كنترول محرك. معنى كده ان انا اقدر الغي بيئه واعدل ملف واقدر اعمل كل حاجه. تمام. فدي من ضمن الابرتس ان شاء الله، او من ضمن مميزات الابرتس. وكمان دلوقتي بدا يدخل في السي بي سي او السي بي سي 3 بمعنى اصح. اقدر ان انا اعمل له ريد ورايت وكمان فتح السرعه. فالشركه في تطور ان شاء الله، وان شاء الله اللي جاي احسن. واحب اقول لكم ان كل ده بدون توكن، بدون اي رسوم، بدون اي حاجه. في عرض تمام. باشمهندس برضه قلنا عليه خلال الاسبوع ده. في عرض موجود حاليا. تمام. للجهاز سعره 2996 يورو، بعد ما كان ب 3200 تقريبا. سعره نزل ل 2960، يعني تقريبا 3000 يورو. وبتاخد كمان معاه مفتاح واحد هديه. الرخصه دي للبير والانبير والمفاتيح بتاعه الام سي ام. لو انت عايز تضيف رخصه تانية ان انت تعمل قراءه وكتابه للام سي ام او التي سي ام، هنضيف 700 يورو، يعني تقريبا 3700 يورو بتاخد الباكج اللي هو كده كويسه ممكن يلغي ومحترمه. بيها. يعني هو لو اخذ الرخصه الاضافه دي، خلاص بقى يقرا الام سي ام ويعدل عليه مثلا ببرنامج تعديل اه، ويلغي ويلغي بيئه بيها. يعني بالظبط كده خلاص كده. بقى ممكن الجهاز ده يعني مش مفاتيح بس كده، دخل معايا في لغي البيئه. يعني هو كده اه، بينافس في لغي البيئه. وكمان بيعمل دياجنوز كمان، مش كمرسيدس بس او تراكس بس، بيعمل دياجنوز للشاحنات كتير وعربيات ملاكي كمان.
لان اصلا لان الجهاز ده اصلا جهاز عملاق جدا، جهاز بلغاري اصلي، عليه ضمان، جهاز محترم جدا، وعليه عرض وطلب كتير جدا كمان. طبعا دي حته المفاتيح. طبعا احنا بدايه المعرفه بالجهاز المفاتيح، لكن طبعا المهندس محمود كده النهارده لا عرفنا ان في حاجه ثانيه غير المفاتيح كمان. ده هو يمكن بيعمل بيرنج وامبيرنج ويعمل يقرا الام سي ام وكده، هستفيد منه بلغه البيئه كمان. حته ان هو يقرا الاعطال، وان انا ممكن ابحث بيه. حته ان انا المفتاح لو ضاع مني وانا على الطريق ممكن اعمل حاجه كده ان انا ادور لغايه لما اوصل لاقرب اه مكان واتعامل. يعني هو بيشتغل لي 3 اوبشن او 4 بالنسبه للمفتاح. اول حاجه ان انا الغي كل المفاتيح الموجوده والغي بعضها لو مفتاح اتسرق او حاجه زي كده. مهم جدا. الاوبشن الثاني ان انا اطلع مفتاح جديد، يعني لو في حاله ان الاي اي اس ده مفاتيحه كلها ضاعت اقدر ان انا اشغله، مش هستغنى عنه. الاوبشن الثالث ان انا اقدر اضيف مفاتيح، يعني مثلا عندي عربيه مثلا سواء ضيع مفتاح او باظ او اتكسر، اقدر ان انا اضيف مفتاح او 2 او 3 تاني. يبقى في مفتاح مع السواق مثلا، مفتاح احتياطي، بحيث ان انا ما اعطلش العربيه. مثلا لو حتى هو ضاع منه المفتاح ما احتاجش ان انا استنسخ، لا المفتاح جاهز معايا وادور هو. وده اول جهاز على مستوى العالم بيبرمج مفاتيح الاكتروس الام بي 4 ان شاء الله. طبعا اللي عايز تفاصيل اكتر بقى في الاسعار ويستخدم الجهاز ازاي، انا هسيب لكم ان شاء الله لينك استخدام الجهاز. باشمهندس سامي عامل فيديو محترم جدا بيوضح بالتفصيل ازاي بقى يعمل موضوع النسخه والمفتاح. ولو في استفسارات طبعا الناس اللي حابه تشتري الجهاز، هسيب برضه رقم باشمهندس محمود، تواصل معاه ونشوف بقى التفاصيل اكتر شويه. احنا عندنا لمحه عن امكانيات الجهاز، لان كل واحده من دول فيها تفاصيل تحتها كتير جدا. زي ما انتم شايفين طبعا في كيت كده كابلات مختلفه، دي طبعا كل واحد من دول له وظيفه. يعني اللي هيشتري الجهاز ان شاء الله هيتعرف على كل ده، وان شاء الله الباشمهندس محمود معانا هسيب رقمه. اي حد هيستفسر عن اي حاجه ان او شاء الله. الدعم الفني، ما شاء الله في دعم فني ممتاز جدا. لو وإن انت شاء اشتريت الجهاز الناس هتدعمك، يعني انت تشتري الجهاز وانت هتتعامل مع نفسك، لا ان شاء الله كل معلومه هتحصل عليها من خلال الشركه. ان شاء الله الفتره الجايه ان شاء الله هننزل فيديوهات على طريقه استعمال الجهاز ان شاء على الله، الموضوع ان عشان شاء الناس الله ان شاء الله عشان الناس تستفيد باذن ان الله. شاء الله. طبعا نشكر المهندس محمود يعني، شكرا ومعلش لو لك يا طولنا عليكم باشمهندس. شويه، بس احنا كده يعتبر ما اتكلمناش كتير، احنا جبنا بس ملخص عن الجهاز. ده باختصار شديد أهو. ان شاء الله. شكرا. ان شاء السلام الله. عليكم ورحمه وعليكم الله السلام وبركاته. عليكم ورحمه الله وبركاته. كل عام وانتم بخير.